أيها السلفيين التكفيريين، يا شيعة أبي سفيان، يا أحفاد أكلة الأكباد، يا مفتخرين بجدكم يزيد، اسمعوني جيدا. نحن الشيعة علي بن أبي طالب، نحن الشيعة علي بن أبي طالب، نحن أشفى لأسد الله الغالب، نحن أحفاد غالب كل غالب، نحن أبناء المزهر العجائب. ننتزل لكلمتين من لسان السيد القائد المفدى، ما بدنا إعلان الجهاد، كلمتين بس. والله لنقاتلنكم ولنذبحنكم ولنسلبنكم ولنجري أنهارا من دمائكم ونبني حصوننا من جماجمكم. نحن قوة حيدرية، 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 لن تنهار، لبيك يا زينب.